غادي ندوزو دابا لابارتي ديال لي غاسين أولا لي زيرو دان بولينوم، سوا اون دي غاسين أولا زيرو دان بولينوم. Alors on commence par la définition. Soit pi un polynôme et soit alpha un scalaire. Yani un scalaire soit un réel ou un complexe. On dit que alpha est une racine de pi ou un zéro de pi si et seulement si pi de alpha est égal à 0. Pi de alpha est égal à 0. On a dit pi tilde de alpha. يمكن لينا نحسبوا ليماج راه خصنا نورمالمون نهضروا على لا فونكسيون. دونك سوا قلنا بي تيل دو الفا ولا بي دو الفا ماشي مشكل، او تكتبوا اللي بغيتو. دونك الا كانت ليماج ديال الفا بهداك لو بولينوم كتساوي زيرو، فراه كنقولوا بلي الفا راه اون راسين اولا ان زيرو دو بي. دونك نكتب هاد القضيه هادي مره اخرى على شكل ان ايكيفالونس. دونك الفا اي راسين de pi équivaut à يكافئ pi de alpha est égal à 0. بطريقة أخرى alpha est solution de l'équation pi de x égale à 0. المهم هاد القضية لأنه فاش كنبغيو نقلبو على لي غاسين يمكن لينا نحلو هاد المعادلة هادي، حيت بي دو الفا ايكال زيرو راه كتعني بلي الفا راها سوليسيون دو ليكواسيون بي دو اكس ايكال زيرو. امتى كنقولو بلي الفا راها سوليسيون ديال واحد ليكواسيون؟ الا خدينا ديك الفا وعوضنا في بلاصه اكس وتحققت ليغاليتي، يعني الا جينا لهاد المعادله هادي اون ليكواسيون وعوضنا فيها اكس بالفا وتحققت يعني هاد ليغاليتي هادي بينا بلي راها فيريفي. دونك راه الفا اون سوليسيون دو ليكواسيون بي دو اكس ايكال زيرو. دونك هادي راه نفس الحاجه. ناخدو دي زيكزامبل. مثلا ناخدو لو بولينوم بي ايكال اكس او كاري موان 1. دونك غادي نحسبو ليماج دو 1. دونك شوفو معايا ليماج دو 1 شنو كتساوي 1 او كاري موان 1 يعني كتساوي 0. إذا شنو هو الاستنتاج من هنايا؟ دونك 1 اي راسين دو بي. حتى إلا حسبنا ليماج دو موان 1. دونك ليماج دو موان 1 شنو كتساوي موان 1 أو كاري، ملي كنعوضو إكس بموان 1 موان 1 فحتى هي كتساوي 0. دونك حتى موان 1 تون راسين دو بي. دونك تلاحظوا بلي هنايا أنا اختاريتهم عشوائيا ولا عطيتكم لي غاسين غير حسبت لي زيماج. هادي ممكن تكون في التمارين، يعني يقولك مثلا يعطيك واحد العدد أنا نسميه ألفا باغ إكزومبل ويقولك حسب ليماج دو ألفا إي كونكلور. فاش كتحسب ليماج دو ألفا وكتعطيك زيرو يمكنلك تستنتج بلي هاديك ألفا راها اون غاسين. ولكن دابا إلا بغيت أنا نقلب على لي غاسين، كومون شيرشي لي غاسين دان بولينوم؟ Alors tout simplement on cherche à résoudre l'équation pi de x égale à 0. Donc شنو تندير؟ تنطلق من هادي pi تيل دو x égale à 0 ولا pi de x égale à 0 وتنمشي. شنو كيعطيني؟ كيعطيني بلي x au carré moins 1 égale à 0. يعني شنو؟ يعني x au carré égale à 1. يعني x égale à 1 ou x égale à moins 1. دونك لي غاسين ديال هاد بي هما 1 et moins 1. دونك دابا هادي الطريقة كيفاش كنقلبو عليهم. غير هو هاد ليكواسيون هادي ماشي دائما ساهلة باش نحلوها. إلا خدينا باغ إكزومبل هاد لو بولينوم هادا q de x égale x à la puissance 4 moins 2x plus 1. Alors هذا ان بولينوم دو دوغري 4. إلا بغينا نقلبو على لي غاسين كيف ما قلنا سابقا نديرو هاد ليكواسيون هادي x à la puissance 4 moins 2x plus 1 égale à 0. ولكن هنا لو بروبليم هو qu'on peut pas résoudre هاد ليكواسيون هادي. يعني بلي ميثود اللي كنعرفو on connaît comment résoudre une équation du premier degré, du deuxième degré, le delta. ولكن إلا فات degré جوج هنا كيوليو الصعوبات. دونك في هاد الحالة هادي ميمكنش لينا نحدو هاد لي سوليسيون نحدو لي غاسين إلا في بعض الحالات الخاصة. كاينين بعض الحالات الخاصة اللي تنقدرو نحلو فيهم لي زيكواسيون دو دوغري supérieur strictement 2. Alors نشوفو هاد الحالات هادو.
دونك نبداو بالحالة السهلة، هي الحالة ديال ان بولينوم دو دوغري ا. إلا كان بي دو إكس كيساوي أ إكس بلس ب، أ إكس بلس ب. ألوغ هنا شنو هما هاد لو بولينوم هذا عندو اون سول راسين لي هي إلا حلينا هاد ليكواسيون هادي بي دو إكس إيكال زيرو لي كتعطيني بلي أ إكس بلس ب إيكال زيرو، إي دونك إكس إيكال موان ب سور أ، شي بشرط أن أ يكون ديفيرون دو زيرو بطبيعة الحال. دونك هادي سهلة. الثانية إلا كان عندي بي دو إكس إيكال أ إكس كاري بلس بي إكس بلس سي افيك أ ديفيرون دو زيرو، يعني شنو تنديرو دلتا. دونك دلتا إيكال بي كاري ناقص 4 أ سي صافي، و تنديرو كلشي كيعرف يدير لي سوليسيون دون إيكواسيون دو دوزيام دوغري. بطبيعة الحال دائما نعرفو نتعاملو مع الحالات الخاصة. شنو هما الحالات الخاصة؟ الحالات الخاصة ديال هادي إلا كان ب كيساوي زيرو أولا إلا كان س كيساوي زيرو. ألوغ إلا كان ب كيساوي زيرو شنو تنديرو؟ إلا كان ب كيساوي زيرو غتبقى عندي أ إكس كاري بلس سي إيكال زيرو، إي دونك إكس كاري كيساوي موان سي على أ. صافي دابا كنحدد. دونك شنو هما لي سوليسيون هنا؟ لا غاسين إي موان لا غاسين. إلا كنا خدامين في إغ يعني إلا كان هذا عدد موجب قطعا غادي ندخلو لا غاسين. إلا كان سالب شنو كنديرو؟ إلا كان سالب هنا في لونسومبل إي، دونك في لونسومبل عفوا سي يعني كندوزو لي كومبلكس. إلا كان العدد سالب فتنبينو إي، هاديك ناقص واحد تنردوها هي إي أس إثنان. هادشي ديجا شايفينو في لي نومبر كومبلكس يعني منتعطلوش هنا دابا بالزربة. دونك إلا عندي إكس أو كاري قال موان سي على أ عطاتني مثلا ناقص 4، شنو غندير؟ نكتبها هي 4 إي أس إثنان اللي هي بطريقة أخرى زائد ناقص 4 هي جوج أس إثنان إي الكل أس إثنان. دونك لي سوليسيون شنو هما؟ في هاد الحالة لي سوليسيون هما جوج إي و ناقص جوج إي. متفقين؟ يعني دابا ناقشنا الحالة سوا كان هداك ناقص على أ موجب ولا سالب. دونك إلا كان موجب تندخلو لا غاسين و ناقص لا غاسين، كان سالب تنديرو هاد القضية ديال أننا نبينو ناقص واحد هي إي أس إثنان. ثم الحالة إلا كان س كيساوي زيرو، هنا فاش تنطيحو في هاد ليكواسيون هادي أ إكس كاري بلس بي إكس إيكال زيرو. و هادي شنو تنديرو فيها؟ تو سامبلومون كنعملو بإكس، بقى عندي إكس عامل أ إكس بلس بي إيكال زيرو. و هادي شنو كتعطيني؟ إكس إيكال زيرو أولا إكس إيكال أ إكس زائد بي إيكال زيرو، يعني إكس إيكال ناقص بي على أ. هاد الحالات الجوج هادو يعني ديال بي إيكال زيرو و سي إيكال زيرو حتى هما كيمكنلنا نديرو فيهم دلتا، ولكن باش نختصرو شوية الوقت راه كنحاولو أننا نستعملو هاد الميثود هادو. دونك هادو سون دي كلاسيك يعني معروف هادشي. لو تروزيام كا غادي نشوفو دابا لي زيكواسيون لي كنقدرو أننا نحلوهم en revenant les équations de deuxième degré. بمعنى نعطيكم مثال، نخدمو غير بالأمثلة هنايا، أولا يمكن لينا نخدمو بهاد الطريقة بصفة عامة. نكتبو بي دو إكس إيكال أ فوا كيو دو إكس au carré plus b fois q de x plus c avec a différent de 0. وفي بلاصة هاد كيو هذا أولا كيو هذا ان بولينوم. شنو تندير هنايا؟ تو سامبلومون هنا تنخدم بالدلتا، ولكن لي سوليسيون لي غنحصل عليهم راهم دي فالور دو كيو دو إكس ماشي ديال كيو ماشي ديال إكس. بحال هنا غنديرو ان شونجمون دو فاريابل، غناخدو هذا هو إكس. فهمتو القضية؟ دونك باش نخدمو مزيان هنايا غادي نديرو مثال. مثلا ناخدو هاد لو بولينوم بي دو إكس إيكال أ إكس على بويسونس 4، ناخدو مثلا إكس على بويسونس 4 موان 3 فوا إكس على بويسونس 2 بلس 2. دونك ملي كتشوف هاد ليكواسيون هادي تتبانلك دو دوغري 4 تتبانلك بلي صعيبة ميمكنش لينا نديرولها لا سوليسيون، ولكن إلا لاحظنا بلي هاد إكس 4 راه هي إكس أو كاري مرة أخرى أو كاري ناقص 3 فوا إكس على بويسونس 2 بلس 2، هنا تنبدا نلاحظ شي حاجة. شنو تنلاحظ؟ بلي يمكن ليا ندير ان شونجمون دو فاريابل
بحيث هاد إكس أو كاري نردها هي إكس، يعني أنا في هاد الحالة هاد كيو دو إكس هي هاد إكس أو كاري. فغادي نمشي نحسب الدلتا بالطريقة العادية. يمكن لي هنا ندير ان شونجمون دو فاريابل، نكتبها مثلا بحال هكا إيكغيك أو كاري ناقص 3 فوا إيكغيك زائد 2. دونك نحسب دلتا. دونك دلتا شنو تساوي؟ 3 أس 2 هي 9 ناقص 4 في 2 هي 1. دونك دلتا كيساوي 1. دونك إيكغيك أ شنو تساوي؟ موان بي يعني 3 زائد جذر دلتا يعني 2. و إيكغيك 2 شنو تساوي؟ إيكغيك 2 هو 3 ناقص 1 على 2. دونك هادي غيعطيني 4 على 2 هي 2 وهادي 2 على 2 هي 1. ولكن مازال مساليتش، علاش؟ لأنو هنا عندي إيكغيك أ و إيكغيك 2، يعني أنا ممحتاجش إيكغيك، محتاج لي فالور دو إكس ماشي ديال إيكغيك. فهاد إيكغيك شنو هو؟ هاد إيكغيك هو إكس أس 2، دونك سوا إكس أس 2 هنا غادي ندير هنا أو صافي، هنا غندير نحيدو هاد إيكغيك أ و إيكغيك 2 نبقاو نكتبو بحال هكا إيكغيك إيكال أو إيكغيك إيكال. دونك إكس أو كاري إيكال 2 أو إكس أو كاري إيكال أ. دونك x égale à 2 égale à la racine de 2 ou x égale à moins la racine de 2 ou x égale à 1 ou x égale à moins 1. Donc les racines le polynôme pi هما 2 la racine de 2 la racine de 2 moins la racine de 2 1 et moins 1. Donc شفتو كيفاش رجعنا لو كا ديال لو دوزيام دوغري واخا عندنا هنايا un polynôme de degré supérieur. دونك هادي بالنسبة لهاد لا ميثود هادي. بالنسبة لي بولينوم دو دوغري 3 هادو كاينة اون ميثود ولكن غادي نرجعو لها من بعد باش نشوفو لا فاكتوريزاسيون هاد الأمور هادو. غادي نرجعو نشوفو كيفاش كنديرو نقلبو على لي غاسين دان بولينوم دو دوغري 3. عقلو لهاد القضية هادي غنشوفوها من بعد. دونك نرجعو دابا لهادشي لي غاسين. دونك فهمنا دابا شنو كتعني اون غاسين دان بولينوم. غنشوفو دابا دي تيوريم. دونك سوا بي ان بولينوم اي الفا ان سكالير، يعني ان سكالير يعني ان ريال ولا ان كومبلكس. On a équivalence entre les deux propositions. La première, alpha est une racine de pi. La deuxième, on peut factoriser pi par x moins alpha, c'est-à-dire x moins alpha divise b, x moins alpha كيقسم pi. شفنا ديجا شنو هي القسمة. إلا كانت ألفا غاسين فراه إكس موان ألفا لو بولينوم إكس موان لا غاسين كيقسم لبي. مهمة بزاف هاد القضية. دونك غادي نبينو هاد القضية، غادي نديرو لا ديمونستراسيون. هنا عندي إيكيفالونس، ملي تيكون عندي إيكيفالونس تنبين لامبليكاسيون ديريكت إي لامبليكاسيون ريسيبروك، يعني غنطلق من واحد ونوصل لجوج وننطلق من جوج ونوصل لواحد. إذا نديرو هاد الأمر هذا نعتمدو غير على لي ديفينيسيون لي شفنا. دونك لا ديمونستراسيون ما صعيباش. الوغ نبداو بلامبليكاسيون ديريكت يعني من واحد لجوج. دونك supposons d'abord que alpha est une racine de pi. Donc d'après la définition شنو كيعطينا هادشي؟ كيعطينا بلي pi de alpha est égal à 0. ou là, alpha est une solution de l'équation pi de x égale à 0. Alors la méthode اللي غنعتمدو عليها هنايا هي la division euclidienne. غادي نستعملو هداك لو تيوريم دو لا ديفيزيون اوكليديان. غادي نديرو لا ديفيزيون اوكليديان. بعد علاش فكرنا في هاد القضيه؟ الا رجعت معكم هنا لا ديفيزيون اوكليديان شنو قلنا عليها؟ فيها واحد الحاله خاصه ديال لا ديفيزيبيليتي. امتى كيكون لو بولينوم بي كيقسم لو بولينوم ا؟ الا كان لو ريست دو لا ديفيزيون اوكليديان دو ا بار بي كيساوي 0. فانا شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون غادي نمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان ديال بي على اكس موان الفا، لانه هنا اللي كيلعب الدور ديال ا هو بي واللي كيلعب الدور ديال بي هو اكس موان الفا، وغنبين بلي لو ريست ديال هاد لا ديفيزيون اوكليديان كيساوي 0. دونك شفتو دابا لو ليان ما بين هادشي اللي باغي نبينو مع لا ديفيزيون اوكليديان. دونك شنو غنكتب هنايا؟ اون افيكتو لا ديفيزيون اوكليديان de pi par
x moins alpha. نطبقو دابا لو théorème. D'après le théorème de la division euclidienne, شنو عندي؟ Il existe un couple unique QR من k de x, يعني ce sont des polynômes tels que شنو؟ P هو A, B هو x moins alpha, plus R. مازال ما كملناش. Et le degré de R صغر من شنو؟ صغر من لو دوغري ديال B. شنو هو B هنايا؟ B هو x moins alpha. شنو هو الدوغري ديال x moins alpha؟ أكبر درجة في x moins alpha شنو هو x. Donc الدوغري هو واحد. Donc le degré de R est inférieur strictement à 1. Alors الدوغري ديال R إلا كان صغر قطعا من واحد شنو يمكن يساوي؟ إلا كان صغر قطعا من واحد راه سوا يساوي زيرو أولا موال لانفيني. هادو هما جوج الحوايج اللي ممكن يعني في الدوغري كنقصد هنا الدوغري ولا بلي الدوغري ممكن يكون عدد ممكن يكون لانفيني. دونك هو صار من واحد إلا كان عدد راه هو زيرو إلا ما كانش زيرو راه لانفيني. إذا كاين جوج الحالات فقط الزيرو ولا لانفيني. دونك le degré de R est égal à 0 ou le degré de R est égal à moins l'infini. حنا شنو خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو بلي R كيساوي 0 باش نبينو بلي راه x moins alpha كيقسم ب. باش نبين R كيساوي 0 شنو خاصني نبين إلا هضرنا على الدوغري؟ خاصني نبين بلي الدوغري دو R est égal à moins l'infini. يعني خاصني نحيد هاد لو كا هذا. خاصنا نبين أنه ما يمكنش يكون الدوغري ديال R كيساوي 0 باش نخلي غير هادي وبالتالي نبين بلي x moins alpha كيقسم ب. باش نبين بلي هادي ميمكنش يمكن ليا نفترضها ونوصل للكونتراديكسيون يعني بحال غنمشي باغ لابسورد. Alors supposons que le degré de R est égal à 0. شنو معنى هاد القضية؟ ما معنى الدوغري ديال لو بولينوم كيساوي 0؟ يعني أن R راه ان بولينوم كونستون. صافي لي بولينوم كونستون هما لي الدوغري ديالهم كيساوي 0. يعني شنو؟ Il existe lambda un scalaire tel que différent de 0. Un scalaire différent de 0. لو درت 0 فهنا كنعرفو بلي الزيرو الدوغري ديالو هو موال لانفيني. دونك ضروري نديرو كايطوال tel que R est égal à lambda. غنمشي نعوضها في لا ديفيزيون اوكليديان. دونك P كيساوي Q fois X moins alpha plus lambda. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحسب الصورة ديال ألفا في الجهات بجوج. دونك بي دو ألفا كتساوي كيو دو ألفا فوا إكس فوا ألفا موان ألفا بلوس لوندا. ألفا موان ألفا هي زيرو. دونك شنو غتبقى عندي؟ عندي لوندا. دونك بي دو ألفا كتساوي لوندا و لوندا مالها ولا بي دو ألفا من جهة أخرى شنو كتساوي؟ كتساوي زيرو. ياك راه بي دو ألفا كتساوي زيرو. ها هي عندنا في الأول لأنو ألفا راه أون غاسي. وصلنا لأن لوندا كتساوي زيرو وهذا كونتراديكسيون. علاش؟ لأنو لوندا إي ديفيرون دو زيرو. دونك أونتر بارونتيز كونتراديكسيون. دونك هادشي اللي انطلقنا منو راه غلط. هاد دوغري دو إر إيكال زيرو غلطة. دونك لو دوغري دو إر est égal à moins l'infini. ممكن نكتب degré de R différent de 0 et donc le degré de R est égal à moins l'infini. Et enfin R est égal à le polynôme nul. نرجع لو résultat ديال la division euclidienne do pi est égal à Q fois X moins alpha plus R يعني plus 0. وهادي شنو كتعني؟ إلا عقلتو هذا هو A Q B. Donc شنو؟ Donc B divise A اللي هو P. Donc X moins alpha divise B. Donc شنو بينا دابا؟ بينا لامبليكاسيون الأولى إلا كانت ألفا غاسين فراه X moins alpha كيقسم. أجيو دابا العكس. نمشيو دابا العكس. دابا غنفترض أنا بلي هاد X moins alpha كيقسم B. ونبين بلي P de alpha est égal à 0. Donc supposons que X moins alpha divise P. Alors d'abord غادي نديرو لا ديفينيسيون. شنو كتعني هادي؟ A divise B شنو كتعني؟ كتعني بلي il existe un polynôme. دونك التعريف ديال لا ديفيزيبيليتي كيفاش شفنا في الأول.
Donc il existe qu'un polynôme tel que pi يعني هاد لو polynôme الثاني كيساوي q fois لو polynôme الأولاني. صافي دابا نحسب ليماج دو زيرو في الجهات بجوج. دونك بي دو ألفا كتساوي q دو ألفا فوا ألفا موا ألفا كتساوي زيرو. ألفا موا ألفا إيكالا زيرو. صافي بي دو ألفا إيكالا زيرو اللي كتعني بلي ألفا est une racine de pi. D'où on a montré l'équivalence. بينا l'équivalence بالimplication directe et l'implication réciproque. Donc نعقلو لهاد القضية هادي. ألفا راسين يعني إكس مو ألفا كيقسم بي. فاش غتفيدني هاد القضية؟ بغيت نبين بلي واحد ألفا راه اون راسين. فبلاص ما نرجع لهاد الطريقة هادي ديال لا ديفينيسيون اللي قلنا كنمشيو نحلو اون إيكواسيون أولا نمشيو نقلبو على اون راسين، يكفي نبينو بلي إكس مو ألفا كيقسم. إلا بينت إكس مو ألفا كيقسم صافي راني بينت بلي ألفا راه اون راسين. كيفاش نبينو إكس مو ألفا كيقسم؟ هاد الأمور غنشوفو من بعد. المهم نعقلو على هاد لي تيوري. كورولير دونك بحال ان ريزولطا ديال هاد لو تيوري. سي ألفا أ ألفا دو جوسكا ألفا بي يعني بزاف ديال لي راسين دابا ناخدو بزاف ديال لي راسين بي راسين سون بي راسين ديستانك دان بولينوم بي يعني دي راسين مختلفين متنا يعني حتى واحد ما تيشبه الاخر. الوغ لو بولينوم اللي هو اكس مو الفا 1 مضروب في اكس مو الفا 2 مضروب في اكس مو الفا 3 حنا غاديين حتى مضروب في اكس مو الفا بي يعني ندير لو برودوي ديال هاد لي بولينوم كاملين اكس مو لا راسين الاولى فوا اكس مو لا راسين الثانيه فوا اكس مو لا راسين الثالثه حتى نوصل اكس مو لا راسين الاخرى بيناتهم لو برودوي. نكتبو بطريقه مبسطه كيساوي لو برودوي من كا كيساوي 1 حتى بي دو اكس مو الفا كيو. هادي راه نفس الحاجه. Alors, ce polynôme divise le polynôme pi. La démonstration se fait par récurrence sur le nombre de racines distinctes pi. Bimana. On va dire récurrence à la pi. Pour pi égale à 1. Il y a l'initialisation. L'hérédité, on va la proposition صحيحة pour pi, on binouha pour pi plus 1. اللي بغا يدير la démonstration هذه هي l'idée هي la récurrence sur pi. المهم حنا هو نفهمو المعنى ديالها. دونك تو سامبلومون مثلا عندي دو راسين الفا 1 مع الفا 2 دو راسين ديال لو بولينوم بي بمعنى بي دو الفا 1 كتساوي 0 بي دو الفا 2 كتساوي 0 فيمكن لي نستنتج بلي اكس ناقص الفا 1 في اكس ناقص الفا 2 هذا راه كيقسم لو بولينوم بي. بطريقه اخرى بي كيساوي ان سيرتان بولينوم في اكس ناقص الفا 1 في اكس ناقص الفا 2 يعني مثلا بور بي ايكال 2 باش نبسطو القضيه. بور لا مونطري بور ان نومبر quelconque de racine pi, on doit avancer par récurrence sur le nombre de racines. On va parler maintenant des racines multiples. On a des racines d'ordre pi, avec pi un entier naturel. Alors, on va de pi un polynôme, alpha un scalaire et pi un entier naturel différent de 0. On dit que alpha est une racine d'ordre pi ou de multiplicité pi si et seulement si x moins alpha à la puissance pi divise le polynôme pi, mais x moins alpha à la puissance pi plus 1 ne divise pas pi. Donc il est quand x moins alpha à la puissance pi كيقسمو بينما x moins alpha أس pi زائد واحد ما كيقسموش. Si alpha est une racine d'ordre 1 de pi, on dit que alpha est une racine simple. Il est qu'un pi égale à 1, qu'un voulu une racine simple. Si alpha est une racine d'ordre supérieur ou égal à 2, on dit que alpha est une racine multiple de pi. Il est qu'un alpha égale à 2, t'as une racine double. Il est qu'un alpha égale à 3, donc une racine triple. Mais بصفة عامة إلا كان l'ordre de multiplicité كبر من جوج كنقولو racine multiple. ناخدو هاد لو بولينوم هذا بي دو x égale à x à la puissance 3 moins 4 fois x au carré plus 5 fois x moins 2. Montrer que 1 est une racine double. Une racine double de pi. Regardez la définition.
Alors شنو غادي نديرو هنايا؟ خاصنا نبينو بلي x moins a au carré divise pi ولكن x moins a à la puissance 3 ne divise pas pi. Donc x moins alpha racine double يعني racine d'ordre 2 بطريقة أخرى أو de multiplicité 2 هادو كلهم عندهم le même sens. Donc x moins alpha au carré divise pi mais x moins alpha à la puissance 3 ne divise pas pi. هادشي اللي خاصنا نبينو. كيفاش غنبينو هاد القضية؟ غادي نديرو tout simplement la division euclidienne. نديرو la division euclidienne de pi par x moins alpha au carré. هنا alpha هو واحد ياك. وغادي نديروها بالنسبة ل x moins 1 أس 3. كنعرفو بلي لا ديفيزيون euclidienne كيمكن لينا تخلينا نتحققو من لا ديفيزيبيليتي على حساب لو ريست. إلا كان لو ريست égal à 0 alors divise, إلا كان لو ريست différent de 0 alors ne divise pas. Donc il y a x à la puissance 3 moins 4x au carré plus 5 fois x moins 2 par x3 x moins 1 au carré اللي هي x au carré خاصنا نشرها ضروري moins 2x plus 1. Donc غتبقى عندي هنا x moins x3 donc x fois moins 2x هي moins 2x carré غندير هنا plus 2x carré x fois 1 هي x غندير هنا moins x. Donc غتبقى عندي ناقص جوج x au carré زائد 4x ناقص جوج. دونك شنو غندير هنا ناقص جوج في x au carré هي ناقص جوج x au carré ندير بلوس ناقص جوج في ناقص جوج x هي زائد 4x انا غادي ندير ناقص 4x ناقص جوج في واحد هي ناقص جوج انا غادي ندير زائد جوج. دونك بقى ليا زيرو هنايا. دونك شنو هو لو ريزولتا؟ x3 moins 4x2 plus 5 fois x moins 2 شنو كتساوي هادي؟ تساوي هذا اللي هو لو كوسيون x moins 2 في لو بولينوم b اللي هو x carré moins 2x plus 1 plus لو ريست هو زيرو. إذا من خلال هاد لو ريزولتا ديال لا ديفيزيون أوكليديان كنستنتج بلي هاد x au carré moins 2x plus 1 اللي هي x moins 1 au carré كتقسم ليا هاد لو بولينوم pi. الوغ غادي نديرو لا ميم شوز لا ديفيزيون أوكليديان ديال هاد لو بولينوم بي على x moins 1 أس 3. هاد x moins 1 أس 3 حتى هي خاصني نديفلوبيها أولا نشرها إيدونتيتي رماركابل متطابقة عامة. غادي نبين بلي لو ريست ما كيساويش زيرو. دونك x moins 1 puissance 3 ne divise pas pi et donc كيمكن لي ندير la conclusion 1 est une racine d'ordre 2 ou de multiplicité 2 ou une racine double de pi. Ça fait هادشي لي كاين. Alors هادي هي la définition. غادي نشوفو دابا une proposition. La caractérisation de l'ordre d'une racine. Soit alpha un scalaire et pi un polynôme. On a équivalence entre ces deux propositions. La première, alpha est une racine multiple d'ordre pi. La racine d'ordre pi. Il existe un polynôme tel que pi est égal à x moins alpha à la puissance pi fois q et q de alpha différent de 0. ركزوا معايا هنا مزيان. غادي نعاود نكتب هاد l'équivalence. Alpha est racine multiple d'ordre pi. شفنا لا ديفينيسيون شنو كتعني هاد القضية. يعني x moins alpha à la puissance pi كيقسم pi بينما x moins alpha à la puissance pi plus 1 ما كيقسمش. هادشي هذا كيكافئ ليا هاد القضية هادي أن كاين واحد لو بولينوم غنسميه كيو إلا بغيت نسميه اللي بغيت من كا دو إكس بحيث بي يساوي إكس موان ألفا فوا كيو. هنا إكس موان ألفا لبويسونس بي فوا كيو ولكن نزيدو هاد الشرط الأساسي جدا هو أن كيو دو ألفا ديفيرون دو زيرو. ألوغ نبينو هاد القضية هادي. ننطلقو من ألفا racine. Supposons que alpha est racine d'ordre pi. Par définition, شنو كاين هادشي؟ كاين بلي x moins alpha à la puissance pi divise le polynôme pi et x moins alpha à la puissance pi plus 1 ne divise pas pi. Donc دابا نمشيو نرجعو لا ديفينيسيون ديال لا ديفيزيبيليتي ديال القسمة. يعني هنا شنو؟ il existe un polynôme غنسميه مثلا q
من كا دو إكس بحيث بي كتساوي إكس موان ألفا على بويسونس بي فوا كيو. ثم نزيد هادي نعاود نقلها نفسها إكس موان ألفا على بويسونس بي بلوس أن نو ديفيز با بي. ألوغ هادي درتها لا تراديكسيون ديالها من لا ديفينيسيون، هادي خليتها هي. لاحظو معايا بلي هادي هي اللي باغي نبينو. شوفو بي كتساوي إكس موان ألفا أس بي في كيو، ولكن مازال ليا هاد الشرط هذا اللي داير ليا المشكل هنايا. هاد كيو دو ألفا ديفيرون دو زيرو مكايناش هنا، يعني غادي نجيبها من هادي، من هاد إكس موان ألفا أس بي ناقص واحد نو ديفيز با بي. إذا كيفاش يمكن ليا نديرها؟ ألوغ تو سامبلومون غنفترض العكس، غادي نفترض بلي كيو دو ألفا كيساوي زيرو، ونوصل للتناقض. إلا وصلت للكونتراديكسيون كيعني بلي راه داكشي اللي انطلقت منو اللي هو كيو دو ألفا راه ديفيرون دو زيرو. ألوغ غادي نجيو لهنا ونفترضو. دونك سيبوزون par l'absurde que Q de alpha est égal à 0. شنو كاين هادشي؟ كاين بلي alpha est une racine de P. صافي de Q عفوا، racine de Q. وشفنا في واحد لا بروبوزيسيون بلي إلا كانت alpha racine فراه x موان alpha تيقسم، دونك x موان alpha كيقسم Q. يعني شنو؟ بطريقة أخرى، il existe un polynôme سميه Q'، بحيث Q كيساوي x موان ألفا في Q'. يعني باغ ديفينيسيون ديال لا ديفيزيبيليتي غادي ناخد هاد Q ونرجع نعوضها. دونك نرجعو لهادي ونعوضو فيها Q. شنو غيبقى عندي بي كيساوي x موان ألفا فوا Q' فوا x موان ألفا على بويسونس بي، يعني x موان ألفا على بويسونس بي بلوس أن فوا Q'. وهاد القضية شنو كتعني؟ شوف بي كتساوي إكس موان ألفا على بويسونس بي بلوس أن فوا Q'، كتعني بلي إكس موان ألفا على بويسونس بي بلوس أن ديفيز بي. متفقين؟ وهادي أبسورد. علاش؟ لأنه رجعنا هنا إكس موان ألفا على بويسونس بي بلوس أن نو ديفيز با بي. دونك مناش انطلقنا من أنه أولاش افترضنا بلي كيو دو ألفا إيكال زيرو، دونك راه غالطة، وبالتالي كيو دو ألفا إي ديفيرون دو زيرو. صافي سالات لا ديمونستراسيون ديال لا بروميير امبليكاسيون. دابا بالنسبة للامبليكاسيون ريسيبروك غادي نفترضو دابا بلي سوبوزون كو بي إيكال إكس موان ألفا على بويسونس بي فوا كيو إي كيو دو ألفا ديفيرون دو زيرو. شنو غادي نبينو؟ غادي نبينو بلي مونطرون كو ألفا est une racine d'ordre pi de pi. يعني شنو خاصني نبين؟ خاصني نبين بلي x موان ألفا على بويسونس بي ديفيز مي x موان ألفا على بويسونس بي بلوس أن نو ديفيز با. هادي لا ديفينيسيون ديال لا ميتيبليسيتي. بالنسبة لهاد الأولى واضحة، انطلاقا من هادي x موان ألفا أس بي كيقسم لو بولينوم بي. عندي المشكل في هاد الثانية. ألوغ شنو غادي ندير في هاد الثانية هادي؟ باش غادي نبينها غادي ندير لا ديفيزيون أوكليديان، غادي ناخد لا ديفيزيون أوكليديان دو كيو باغ إكس موان ألفا. دونك on effectue la division euclidienne de x moins alpha. Donc شنو تعطيني؟ Il existe la division euclidienne de q par x moins alpha. Alors تعطيني بلي il existe q' et r un seul couple Q'(R) de polynômes tel que Q
égale à Q prime fois X moins alpha plus R. Je nous zide le degré de R صغر من le degré de B. شنو هو البولينوم اللي قسمنا عليه هنايا؟ هو X moins alpha. Le degré ديالو هو واحد. Donc le degré de R inférieur strictement à. غادي نرجع لهادي. Donc pi égale à X moins alpha puissance pi fois نعاودو cube l'expression ديالها من la division euclidienne Q prime fois X moins alpha plus R. Donc غتبقى عندي X moins alpha fois X moins alpha puissance pi X moins alpha puissance pi plus 1 fois Q prime plus X moins alpha puissance pi fois R. السؤال دابا واش هادي اللي انا كاتب واش راها ديفيزيون اوكليديان ديال بي؟ واش هادي ديفيزيون اوكليديان ديال بي باغ اكس موان الفا بويسونس بي بلس 1؟ شوفوا معايا مزيان، نرجعوا لهادوك هادي ناخدوها هي ا وهادي هي بي. دونك فين هو لو كوسيون؟ هو كيو بريم، وفين هو لو ريست؟ هو هاد اكس موان الفا بويسونس بي فوا ار. ولكن ما عنديش الحق نقول عليهم بلي هادو هذا راه كوسيون وهذا ريست، هذا كوسيون وهذا ريست. امتى عندي الحق نقول عليهم هاد القضيه؟ الا تحقق الشرط الثاني. شنو هو؟ هو ان الدوغري ديال لو ريست يكون صغر من لو دوغري ديال بي. نشوف واش هاد القضيه صحيحه ولا لا. هنا باش يمكن لي نعرف لو دوغري ديال اكس موان الفا بويسونس بي فوا ار خاصني الدوغري ديال ار. شنو هو الدوغري ديال ار؟ رجع معايا لهاد لا ديفيزيون اوكليديان. الدوغري ديال ار صار قطعه من واحد، يعني شنو؟ الا كان صار قطعه من واحد يعني سوا زيرو سوا موان لانفيني. واش ممكن يساوي زيرو؟ واش اولا واش ممكن يساوي موان لانفيني؟ ميمكنش يساوي موان لانفيني. علاش؟ لان كيو دو الفا راه ديفيرون دو زيرو. يعني شنو؟ الفا راه ماشي غاسين. يعني شنو؟ يعني اكس موان الفا راه ما كيقسمش كيو، يعني لو ريست كاين يخالف الصفر لو ريست. يعني الدوغري ديال ار شنو تيساوي؟ الدوغري ديال ار راه كيساوي زيرو ماشي موان لانفيني. يعني ار راه ان بولينوم كونستون. دابا يمكن لي نعرف شنو هو الدوغري ديال هاد اكس موان الفا اس بي فوا ار. دونك الدوغري ديال اكس موان الفا اس بي فوا ار شنو كيساوي؟ هو الدوغري ديال ار زائد الدوغري ديال اكس موان الفا على بويسونس بي. طبقنا القضيه ديال دوغري ديال ان برودوي دو دو بولينوم. الدوغري ديال ار قلنا هو زيرو. شنو هو الدوغري ديال اكس موان الفا اس بي؟ هو بي. علاش؟ الدوغري ديال اكس شنو هي اكس موان الفا بويسونس بي؟ نورمالمون هي اكس موان الفا فوا اكس موان الفا فوا اكس موان الفا بي فوا بي مره. الا طبقنا القاعده ديال الدوغري ديال ان برودوي شنو غندير؟ الدوغري ديال اكس موان الفا بويسونس بي هي الدوغري ديال اكس موان الفا زائد الدوغري ديال اكس موان الفا زائد الدوغري ديال اكس موان الفا بي مره. واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد بي مره هي بي. هادي باينه. اولا تفكروا الحالات الخاصه المعروفه، مثلا ملي كنحسبوا اكس ناقص واحد اس اثنان شنو هو الدوغري ديالها ملي كنشروها؟ هو جوج. اكس ناقص واحد اس ثلاثه مثلا الدوغري ديالها شنو هو؟ ثلاثه. اولا عقلوا لها بهاد الطريقه افضل، يعني هذه الطريقه يعني الا طبقنا القواعد اللي شفتو. دونك الدوغري ديال اكس موان الفا بويسونس بي فوا ار ايكال بي. دونك الدوغري ديال اكس موان الفا بويسونس بي فوا ار صغر من الدوغري ديال اكس موان الفا بويسونس بي بلس 1. ولا غنسميوه بي. شوفوا معايا هذا هو بي هذا وهذا هو ار. دونك الدوغري ديال ار صغر من الدوغري ديال بي ديال بي، وبالتالي كنستنتج ان هذه راه اون ديفيزيون اوكليديان. شنو غنكتب هنا؟ باغ لونيسيتي. راه لا ديفيزيون اوكليديان راها اونيك، ما يمكنش نلقى جوج لي ديفيزيون اوكليديان. باغ لونيسيتي de la division euclidienne on va dire le couple quotient reste هاد le résultat راه هو la division euclidienne de pi par x moins alpha à la puissance pi plus 1 et le reste différent de 0.
يعني شنو؟ بما أن لو غاز ديفيرون دو زيرو يعني أن هاد إكس موان ألفا أس بي بلس أ ما كيقسمش بي. شفنا هاد القضية هادي. إلا كان لو غاز دو لا ديفيزيون أوكليديان ديفيرون دو زيرو راه عندنا ديفيرون دو زيرو لأن الدوغري ديالو كيساوي بي. إذن دونك x moins alpha à la puissance pi plus a ne divise pas pi. وكنكونو بينا بلي دو alpha est une racine d'ordre pi de pi.